عليكم، نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. اليوم بغيت نشارك معكم les pâtes بالخضر. خليكم معنا في المقادير وفي التحضير في نفس الوقت. خدينا واحد لاطه هنايا، الكاميله ديالنا ولا الكاسرونه، درنا فيها شوية الزيت وغندير فيها شوية ديال الثومه وشوية د البصله ونخليهم يتشحروا ان شاء الله. نزيدوا عليها واحد شوية ديال الصدر ديال الدجاج. المهم القياس اللي عندكم في الدار، ماشي ضروري بزاف ولا شوية. المهم كنخليوه يتشحر. غنزيدوا عليها مليحة القياس، ملحة، نديروا شوية ديال البزار القياس، نديروا المنسمات. انا درت شوية هنا ديال الازير وغندير شوية ديال الزعتر ونحركو شوية. كنزيدو عليها هنا واحد الخيزوه محكوكه، واحد القريعه محكوكه. المهم بالنسبة للوليدات اللي ما كياكلوش الخضرة، هذه طريقه زوينة ما كتبانش فيها. نزيدو واحد المطيشه محكوكه حتى هي. صافي، ونخليو هاد المقادير كاملين يتشحروا. من بعد ما يتشحروا نتلاقاو ان شاء الله. الخضيره ديالنا هي تشحرات هي والدجاج، ماشي تشحرات يعني راه طابت، ديناها وجبناها حتى طاب الدجاج. هانتوما كما كتشوفوا غنزيدو عليها واحد الصوص ديال الطوماط ديال المطيشه، ونزيدو عليها الربيع هنايا. صافي، ونشحرها شوية وكتكون عندنا واجدة. كنديروا عليها les pâtes، وهي اسهل ما يكون في التوجاد ديال les pâtes. تقدروا توجدوها للغداء، للعشاء، للوليدات، سهلة. المهم هذه هي la sauce ديالنا، غادي نخليوها شوية ونزيدوا عليها les pâtes. صافي، هنا كنزيدوا les pâtes ديالنا وكنخلطوهم، وها هي les pâtes ديالنا واجدين.